دايرين مزيان، كي دايرين مع الصحه. نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير مع هاد الشتاء والبرد. نتمنى كلشي يكون بالصحة والسلامة والهنا والتيسير لينا وليكم جميعا. اخوتي خواتاتي، اليوم حبيت نشارك معكم الكيكات اللي كيجيو على هاد ال moule هذا. خديتهم، عاد خديتهم هذا ما بغيت نجرب مع فيهم الكيكه وقلت نشاركها معكم. خديت هذا الشكل هكذا اللي هو simple، وخديت هذا الشكل هكا، وحبيت نشارك معكم هاد الكيكه كي غادي تجي فيهم. غادي نصايبها ونشاركها معكم ان شاء الله، وغادي تشوفوها كيف جات. وخليكم معايا، ما تزبيوش، تابعوا معايا المراحل والفيديو. انا نقدم معكم بنتي، هي اللي غادي تصاوب هاد الشيء. انا عيانه شوية والله العظيم اخوتي اخواتاتي. ايوا تابعوا معايا الفيديو وخليكم معايا. المهم وضعنا 4 ديال البيض، وغادي توضع الزيت، كاس ديال الزيت. غنوضعو حنايا كلشي في مرة. كاس ديال الحليب. تبارك الله كلشي تيعرف يدير الكيكات، صغار ولا كبار ولا هذا. المهم غير الانسان واحد سميتو كيشترك الحاجة وصافي. نبغيو نشاركو معكم الحاجة وصافي. نحط الملح وديري فانيلا، وغادي تطرب خاطره البنات. ما عنديش مع داك عاد طرب هنا وخلط هذه وخلط هذه وخلط، انا في دقه. غادي نوضعو الدقيق البنات، غنغربلوه لابد صافي. طرب بعدا داكشي. خليني ندير هذا كامل. حريجي حريجي ما غيجيش عاد يدي. نوضعو الخمارات غربليهم. وضعي جبدي هنايا الخمارات، انا جبدهم لك. نوضعو 2 خمارات. هانتوما البنات شوف كي جاو كيكات الصغيورين، شوف كي جاو فنين البنات، جاو غزيولين سخونه، سخونين مزيان. ويو شوف شحال زوينين. شوف هذه كيف خرجت لها، شوف هي سخونه، شوف هذه كيف خرجت لها، هذه ماشي مشكل. هذه الا بغينا نعمروهم كتحرفي لها غير داك، نحرفوا لها غير هاد البليصه هادي نقدوها حتى نديرو فيهم كريمه، يجيو زويونين. حتى هادو صلح فيهم الكريمه، حتى هادو يجيو زوينين. تعرفوا على ثلاثه هانت كيف جاو وخفافين ومزيونين. هانتوما البنات خفيفه ها. دابا هذا نديرو فيها الكريمه وغادي تشوفوا. نديرو فيها كريمه صغيره. نتوما البنات حنا طربنا الكريمه باش تعرفوها انها مزيانه، كتقلبوا هكا على ماما الكاميرا، هادشي ما كطيح ما والو. دابا غادي ندوزو نعدلو بها هادو بعد ما نحلوها هكا غنستمرو هكا.